بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. أعد. لا والله تكرار. هذه آخر. سالفة رسالة تكرار. أعد. الله تكرار لو سمحت. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عيني. الرحمن الرحيم خير الأسماء. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. ما شاء الله. الله عليك. نعم. أعد. إذا السماء انفطرت نعم. وإذا الكواكب انتثرت يا رب أجرنا من ذلك اليوم. وإذا البحار فجرت ويلي شو وإذا القبور بعثرت نعم. علمت نفس ما قدمت وأخرت. بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت. علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. ما شاء الله. ما شاء الله. نعم. يا عيني عليك. طيب.
روشنمون کردی محمد صادق، روشنمون کردی خدا وکیل. صالح روشنمون کرده. یه بار دیگه تکبیرش کنیم. يا حبيبي تفضل حبيبي. سلام حبيبي سلام انجروا نقاكم بلى تخرنا خلينا نستدل حبيبي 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 آفرين آفرين آفرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه يا رحمن يا رحيم. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا. الله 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 فعلا فعلا جل الصانع يا أستاذ رسالة، والله جل الصانع. يا سلام. جل الصانع. يا سلام. يا سلام. سلم ونعم نعم سلمك الله. رب اغفر لي. آمين يا رب يا رب يا رب. رب اغفر لي يا عيني اي والله يا رب. ولوالدي الله رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. يا رب يا رب يا رب.